السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نهضروا على الكروس وعلى كيفاش دير لا ديمارش وكيفاش دير لي زيتاب الناس باش يتقبلوا في الكروس. كيف ما كتعرفوا الواحد ملي كيتقبل في شي مدرسه وكيدفع الفيزا وكياخذ الفيزا كيجي هنا لفرنسا، اول حاجه كيصير فيها مشكله راه هي اللوجمون، هي السكنه. والكروس هو الحل للناس اللي باغيين يقراو على ريوسهم بدون مشاكل وبدون ويتكونسونطراو في القرايه ديالهم. من غير الكروس الكولوكاسيون او لا كتسكن عند شي واحد كيكون شويه الثمن غالي، وتا لي زيتود كتكون شويه دي جيناسيون، الواحد كيكون جيني مع لي زيتود. دونك الكروس هو الحل ديالكم. دابا غادي نشوفوا لي زيتاب ديال كيفاش كتدفعوا الكروس. دونك هنايا الكروس خاصكم ديروا دوسي مهم. الدفيع راه ديجا ساهله، ولكن كاينه واحد ليطاب اخرى هي غادي نهضر عليها من بعد. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا، دونك كاينين بزاف ديال لي لوجمون ديال الكروس، وكتشوفوا هنايا على حسب لي متر كاري. كاينه 9 متر، انا دابا في 9 متر كاري كنخلص تقريبا 150 اورو سي سا. كاين لي كروس ديال 18 متر كاري الناس كيخلصوا 200 اورو، وكاين الكروس ديال كيف ما كتشوفوا هنايا 40 متر كاري وكتخلصوا 650 اورو. وما تنساوش هادي راه داخله فيهم ليد ديال لابيل، يعني ليد او لوجمون اللي كتعطيها لكم ليطا. بحال انايا نورمالمون خاصني نخلص 189 اورو في الشهر، ولكن لابيل الدوله الفرنسيه كتعاوني من شهر لشهر، كتعاوني بواحد 30 اورو. دونك كنخلص غير 150 اورو. دونك كيف ما قلنا، باش الواحد يتقبل في الكروس ويدفع الكروس، اول حاجه خاصو يديرها خاصو يكونستيتوي سكون ابل دي سي او. دي سي او انا غادي نوريه لكم هنايا، راه هو دوموند دو دوسيي سوسيال ايتوديون. خاصكم تدفعوا لهذا، ديروا واحد دوموند وتجمعوا كاع الاوراق اللي غادي يطلبوا لكم وتدفعوا ليهم. من بعد كتشوفوا السويفي دو دوسيي سوسيال ايتوديون. دونك ملي كديروا لي شوا دو كروس كديروا لا سويفي، كتشوفوا واش غادي تقبلوا ولا ما غادي تقبلوش. دونك هاد ليتاب، ولكن هاد ليتاب راه ديجا سالات حيت خاص الواحد يكون دار دوموند ديال دي سي او، الكونستيتيوسيون ديال الدوسي ديال دي سي او كيف ما كاتبين هنايا ما بين 5 في شهر 5 و 23 في شهر 6. دونك حنايا 9 في شهر 7. اذا هاد ليتاب ديجا سالات، ولكن غنوريكم كاينه واحد الايتاب جديده غادي تبدا ابتداء من هاد النهار هذا 9 في شهر 7. ولكن غنسالي معكم دابا هاد ليتاب. دونك كيف ما قلنا كديروا كتكونستيتيو دوسي دي اس او، وكتسناو وكتدفعوا الاوراق اللي غادي يطلبوه لكم، لافي دامبوزيسيون وبزاف ديال الاوراق غادي تجمعوهم وغادي تصيفطوهم، وكتسناو كتشوفوا الديسيزيون ديال واش غادي يعطيوكم لوجمون ولا لا. دونك هنايا، ولكن انايا درت واحد ليطاب. انايا ملي دفعت لفرنسا ما كنتش دفعت الدوسي دي اس او، حتى جيت هنايا لفرنسا عاد قلبت على اللوجمون في الكروس. ونوريكم الطريقه كيفاش جيت. كتجيو هنايا مي سيرفيس ايتوديون، كتجيو لهنايا وكتدخلوا لهاد لونغلي هذا ديال اون ريزيدونس كروس. كتدخلوا فيما خاصكم تبقاو كل اثنين. المهم هنايا في ستراسبورغ كل اثنين كانوا كيديروا لي لوجمون لي فيد، كانوا اللوجمون لي خاويين كتدفعوا ليهم. كيف ما درت انا كل اثنين كندخل لواحد ضروري خاصو يدخل بكري، باش حيت راه كاين بزاف ديال بنادم كيدخل وكيشوف وما كيكونوش بزاف ديال لي شومبر. دونك كتدخل ملي فيما كتكون شي شومبر فيد ولا هذيك كتدفعوا اونين وكتخلصوا شهر مسبقا اونين باش تفيناليزيو الدوموند ديال الشومبر ديالكم. دونك كيف ما قلنا هنايا، الناس اللي ما داروش هاد ليطاب ديال دي اس او
وباغيين باغيين يمشيو للكروس. كروس يعني السكن الجامعي، السكن الجامعي في فرنسا. كاينه واحد دوزيام ايتاب هي اللي غادي نديرها معاكم دابا. دونك كيف ما قلت لكم الا ما درتوش ليتاب الاولى، لا دوزيام ايتاب كيف ما قلت لكم لا دوزيام ايتاب كتبدا من ابارتير لو 9 جويي. كيف ما كتشوفوا هنايا ابارتير لو 9 جويي يعني 9 شهر 7. Donc ceux qui n'auront pas fait leur démarche avant le 23 juin auront toujours la possibilité d'effectuer leur demande de logement à partir du 9 juillet lors de la phase complémentaire. Donc كيف ما كيقولوا الناس اللي ما داروش ديمارش قبل يعني ديال ديمارش ديال دي اس دوسيي سوسيال d'étudiants avant يعني قبل 23 شهر 6 عندهم حل اخر بانهم يدفعوا الدوموند ديال لوجمون في الكروس ابارتير يعني ابتداء من شهر 9 شهر 7 lors de la phase complémentaire. La phase complémentaire يعني لا فاز اللي كتجي من وراء لا فاز الاولى اللي ما داروهاش الناس. دونك كيف ما قلت لكم هنايا كديروا الناس اللي ما داروش ليطاب الاولى كيديروا ليطاب الثانيه. اما الا كنتو ديجا في الكروس وبغيتو ديروا دوموند دو رونوفلمون كتجيو لهنايا. مي توجور لهاد السيت هذا مي سيرفيس étudiants gérer son logement. كتمشيو هنايا سيتي يو سيتي يونيفرسيتير كتكليكيو وكديروا السيليكسيون دو كروس على حساب المدينه اللي فيهم نتوما. كاين اي دو مارسيل، هنا مارسيل، كاينه اميون، بوردو، ليل، كاع لي كروس ديال فرنسا كتصيبهم هنايا. بحال انايا في ستراسبور كنجي هنايا كندير كروس دو ستراسبور، كتكليكي عليها كدير اوفرير لا باج وكتديروا كتكليكيو على الكونفيرماسيون دو دوموند دو رونوفلمون. ولكن خاصكم تجمعوا الاوراق ودفعوهم قبل الديلي اللي طالبينهم هما. دونك كيف ما قلت لكم هنايا كاينه هنايا réservation en cours, mon logement actuel, saisir mon هنايا ما عندكم ديروا بها. كما كتشوفوا هنايا position de logement 2020-2021 كتمشيو وكديروا رونوفلمون. كتكليكيو على الكونفيرماسيون دو رونوفلمون. غادي نصيفطوا لكم واحد لا ليست ديال الاوراق اللي يعطيوها لكم، وديك الليسته خاصكم تعمروها وخاصكم تجيبوا الوراق. وضروري الكروس هنايا في فرنسا كيطلبوا كارون اللي يكون في لونيون اوروبيان يعني. ولا ما كانش عندكم كارون تقدروا ديروا كارون فيزال يعني تقدروا نتوما ديروا ريوسكم كارون ديال راسك. تقدر دير راسك تقدر دير بانك كارون ديال راسك انت. دونك احسن حاجه يكون عندك كارون في فرنسا في ايطاليا المهم في لونيون اوروبيان. دونك كيف ما قلنا هاد ليطاب خاصه بالناس اللي في الكروس وبغاو يديروا الرونوفلمون ديال دو كروس العام الجاي. اما هنايا الناس اللي اول مره غادي يدفعوا الكروس، دونك ملي كتدفعوا وكيقبلكم لو كروس، donc le logement vous est attribué dans une durée de 10 à 12 mois à partir du 1er septembre. كيعطيوكم اللوجمون في الكروس لمدة 10 حتى العام 10 10 موا يعني 10 شهور حتى العام ابارتير يعني ابتداء فاتح سبتمبر. يعني الناس اللي كيجيو في شهر 8 كيعطيوهم ابارتير دو 1 سبتمبر يعني اللوجمون في الكروس اللي كيدوم عام. وتقدروا ديروا الرونوفلمون كل عام ديال الكروس. وكيف ما قلت لكم انا كنصحكم بالكروس، كنصحكم بزاف حيت انا ديجا كنت في الكولوكاسيون قبل ما نجي للكروس كنت في الكولوكاسيون. والكولوكاسيون ما عجبتنيش بزاف لانني ما كنتش كنراجع. كان اللي كنت معاه السيد اللي كنت معاه الكولوكاتير ديالي. المهم كان التلفاز حيت هو كان خدام كان كيجي التلفازه انا كنبغي نراجع بالليل. المهم ما كاينش هذاك لومبيونس ديال بانك تراجع في خاطرك. اما الكروس عندك الشومبره خاصه بيك حتى مع لي زيتيديون تا هما كيبغيو يقراو يعني كتصيب الجو كتصيب هذيك لومبيونس ديال ليتود.
وكلشي متوفر في الكروس، كلشي ريستو او كتصيبو سال ديال سبور، سال ديال لي جو، تصيبو كلشي متوفر ليكم في الكروس. دونك كنصحكم بيه، كنصحكم بزاف. وكيف ما قلت لكم الناس اللي ما داروش البروميير ديمارش ديال دي اس او، راه عندكم هاد الدوزيام ديمارش اللي كيف ما قلت لكم راك تبدا في 9 في شهر 7، يعني ابتداء من هذا النهار هذا. دونك الواحد يستغل هذه الفرصة ويدفع الكروس ويكون خير إن شاء الله. دونك أنا وريتكم دابا كاع هاد لي ديمارش ديال كيفاش ديروا لا دوموند دو كروس. سيروا ديروهم والله يسهل عليكم، ونتلاقاو فيديو جديد إن شاء الله.